كاينين الناس اللي هما خايبين، قلبهم كحل، تيحسدوك على والو، ما يبغيولكش الخير. الضحكه الا شافوها على وجهك يتفقسوا ويبغيوك ما تضحكش، يبغيوك تحزن. Malheureusement كاينين بزاف ديال هاد الناس في المحيط ديالنا، في l'entourage ديالنا، ولكن حنا ما تنعرفوهمش. تيحسدونا، تيتكلموا معنا وفي قلبهم الغدر والحقد لينا، متبعين المسيرة ديالنا وهما في الداخل ديالهم ناويين لينا السقوط، ناويين لينا المصيبه، ناويين لينا الطيحه. Malheureusement هاد الناس هادو في حياة كل واحد، ولكن باش نتغلبوا عليهم وباش نتسلحوا ضدهم حاجة وحده، وهو نصلحوا العلاقة ديالنا مع الله عز وجل، نتسلحوا بالله عز وجل. لان فعلا oui لان فعلا الا تسلحتي بالايمان بالله عز وجل غادي يحميك منهم، غادي يحيدهم من طريقك، غادي ينقي طريقك منهم ومن الحقد ومن البغض ديالهم، لانه غادي يعلم داكشي اللي في قلبهم انت ما علمتيش. Oui غتشوفو في وجهك وغتقول هذا صاحبي، هذا زميلي في العمل، هذا القريب ديالي فعلا، ولكن انت ما عرفتيش داكشي اللي في قلبه. الله عز وجل عالم بالسرائر اللي في قلبه، لهذا غادي يحيدو من طريقك. وإلى ربما عاودوا طاحوا في طريقك، عارف بأن الله عز وجل باغيك تعلم واحد الدرس بالقرب ديالهم ليك، لهذا fais attention انك تبعد على طريق الله. OK.